بسم الله الرحمن الرحيم. استمعنا هذا اليوم إلى تصريح لوزير خارجية الإمارات عبد الله بن زايد، وهو تصريح نزق ينم عن ضعف في الثقافة السياسية، ضعف في الثقافة الجهادية والقتالية. أقول له يا عبد الله بن زايد، تصريحك جاء متأخرا. تريد أن تجعل معادلة على المجتمع الدولي إذا أراد أن يتخلص من النصرة وداعش، أن يتخلص في مقابل ذلك من قوات أبو الفضل العباس والحشد الشعبي وحزب الله وبدر وبقية الفصائل الإسلامية المقاومة. أسيادك لم يستطيعوا أن يوقفونا، الأمريكان لم يستطيعوا أن يوقفونا، إسرائيل التي تضع يدك بأيديها لم يستطيعوا أن يوقفونا. هزمنا إسرائيل بحزب الله، هزمنا داعش بحشدنا الشعبي. يا عبد الله بن زايد، أقول لك إذا أردت أن تذكر الحشد الشعبي كان عليك أن تقف على قدميك إجلالا وإكبارا واحتراما. هذا العراق الذي أردتم إسقاطه وتمييعه وتقسيمه قد ولد من جديد. أقول لك يا عبد الله بن زايد، البرد لا يزلزل الجبل الأشم، والهجير لا يجفف البحر الخضم، والصل يقوى إذا ارتعش، والليث يضرى إذا خدش. هذا هو العراق إن كنت تجهله، هذا هو العراق سيقف على قدمه من جديد بالحشد الشعبي. الحشد الشعبي جاء نتيجة أمر المرجعية ولن يرجع إلا بأمر المرجعية. أسقطناكم في سوريا وأسقطناكم في العراق، هزمناكم، هزمنا فطائسكم، لنعد فطائسكم وجثثكم التي أرسلتموها إلى العراق، وبدعمكم الذي عرف دوليا الآن، إرهابكم المعروف دوليا. أنتم الذين دعمتم الإرهاب، لن تنطلي خدعة أنكم تحاولون أن ترهبوا أو توقفوا هذا الإرهاب لأنه ابنكم. أنتم منزعجون من الحشد الشعبي، زيدوا من انزعاجكم، لأن بسطال الحشد الشعبي يشرفكم. يجب أن تضعوا في متاحف دبي وفي متاحف الشارقة نموذجا لبسطال الحشد الشعبي الذي سوف سيدخل الخليج بأمر المرجعية بعد أن نقضي على مرتزقتكم.